قاعد ندوتنا وهو قال لي سيبك من الشعر وهوايته. ايه الشعر يعني وايه نهايته؟ التفت لشغلك ومالك، التفت لبيتك عيالك، تحمل في نفسك هموم. هو سماك ناقص غيوم للهموم حواليك تقوم سأياك المرار. خد قرار. خد قرار. الشعر مش عيلة وضاعت. ايه تقول لابنك؟ ايه تقول لو ابنك كتب لحبيبته قصيدة شبه شعرك اللي صدق اللي استحليتش قوته اللي جوه عينيك غشاوته؟ ولا بنتك لو شفتها مرة شريدة وهي بتقرا لك قصيدة عن الحب وغلاوته يمكن يكسرها قساوته؟ الوطن مش بيشرب من حروفك، لا المظلوم يشفي ناره لو الشعر سيوفك، ولا الظالم يعدل في حاله من كشوفك. مش بالقصايد نعدل في حالنا، مش بالقصايد نعلم ولادنا، ولا قصايدك مش تبيز يغيبنا عن وطن سيقه العزيز. وفرعونه مش دال وموسى فيه من غير عصا، والكل يا عصا الا اطفال مقاومه بتحصى. خليك لذيذ، عيش حياتك، عيش لذاتك، يمكن تلحق القطر اللي فات. ملاك الشعر نط جوه مني، وقف قصادي بيحاكمني قال لي مالك. الشعر مش لعبه بخيالك، الاتهام كله زايد. الشعر مش هايل، لو كنت شاعر الشعر لازم تنصفه. عليه يقول على الشعر كلمه تظلمه، قول ان صوت الضمير والخير، ان الحياه فشعاري غير. ايوه غير، من غير يقدر يحلمه، بكره اللي جاي مين يلهمه؟ انا صحيح قوت الخيال، فغرق سحاب، اطير جبال، ادفن النجم في ارضي، القمر واقع في عرضي، وفي كلامي مفيش محال، لكني برسم بالخيال، بكره اللي جاي بلون الربيع، فكره تصبر كل حي، خايف على العمر بيضيع. الشعر ثوره، اسألوا أغاني منير، الشعر متعة، احفظوا كلمات نزار، الشعر للي بيفهموا عيلة وزار، وقول لهم ابني وبنتي لو يقروا كلامي يلاقوه نضيف، يلاقوه عفيف، مش جايب كلامي من على الرصيف، علي صوتك، علي صوتك، الشعر له مغزى، الشعر آه لو حس قلبنا نغزى، الشعر ضحكة لو للحياة معنى، وآخر قرار، الشعر عمر. لو في العمر ساعة انتظار، لو في العمر ساعة انتظار.